تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي لكم قوارب الجبنة. وهلأ خلال 5 ثواني رح نزتهم بهالبركة نشوف إذا أي منهم رح يطوش، وإذا ما طاش بتكون ما عملتوا القوارب كويسة. طبعا نمزح بس. تعالوا معنا نفرجيكم كيف تسووهم، كتير زاكيين وسهلين وحلوين لما تحطهم على جنب بالثلاجة أو بالفريزر، وتقدر تعطيهم للصغار لما يروحوا على المدرسة. يعني أذكى أي إشي بدهم يشتروه بهالمدارس هاي. بنبلش أول إشي بمية دافية وشوية عسل. العسل طبعا بدنا أو سكر ممكن برضو، بس إحنا لقينا إن العسل عم بنفع أكتر مع الخميرة. نتأكد لتفعيل الخميرة هي بتستعمل الموجود بالطحين، بس هيك أنت عم تعملها تفعيل وتنشيط لسه أسرع وأسرع. هو للعلم يعني الخميرة بتقدر تاخذ السكر اللي هي بتحتاجه من الطحين نفسه، بس إحنا بنحب نسرع ونفعلها طبعا بالخبز. فبنحط أشياء زي السكر والعسل وهاي الشغلات مشان تمشي بشكل أسرع. هاي الخميرة هون، هاي لو مسكتها وحطيتها بالطحين مع مية، بس بدها مية وطحين وبس، هي بتتفعل وبتشتغل لحالها. بس إحنا لأنه بدنا نزيد فعاليتها وسرعتها بنزيد لها شوية سكر. يعني زي الإنسان تقدر تعيش بدون ما تشرب لك كاسة شاي وهذا فيه سكر، بس تعطيك سكر بتفيع. نبلش هلا اول شيء بالطحين، ونزيد عليه الملح، بعدين شوية بيكنج باودر. هاي اغرب معلقة شفتها بحياتي. وهلا بنحركه شوي وهو ناشف عشان ندمج كل الاغراض. بعدين بنزيد عليها الخميرة، شفتوا كيف كل الفقاعات الهوائية. ونبلش هلا العجانة تعجن وتشتغل شغلها بكل الأغراض. هلأ بعد ما تحرك شوية من الأغراض راح نزيد كوب لبن أو لبن زبادي لأخواننا بمصر. بعدين بدنا كوب من المية الدافية مع معلقة خل. طبعا ليش عم نحط الخل؟ الخل حامضي، والخميرة بتحب المواد الحامضة. بتسمعوا أنتم مرات أشياء مواد محسنة للخبز أو مواد محسنة للأكل. بدل ما نستعمل مواد ممكن ما تكون كويسة وفيها أشياء ما بنعرف شو هي، هون بس بدك شوية خل. معلقة الخل هاي ممتازة للعجنة تاعتنا وبتفعلنا الخميرة بشكل فظيع. وهلأ عم نزيد زيت، أي زيت زيتون حسب الحاجة. طبعا بتقدر تزيد أو تقلل، نفس الشيء مع المية، حسب إيش الطحين تبعك وحسب درجة الحرارة وحسب الرطوبة اللي بالجو. احنا لما بلشنا مرتي كانت كتير تمشي بس بالضبط بدها معلقة بالضبط بدها هيك، بس صارت تكتشف انه لازم يكون عندها شوية مرونة للموضوع مشان تعدل حسب وضع اليوم وحسب وضع الطحين اللي احنا جايبينه. هلا رح نتركها لحتى تضاعف الحجم تبعها. بدنا نجيب هلا شوية جبنة شركسية. طبعا اذا بتحبوا تشوفوا كيف جبنة شركسية انقروا على رابطة الوصل في الزاوية فوق. وراح نفتفت هاي الجبنة. طبعا تقدر تستعملوا جبنات تانية، بس احنا هاي الجبنة اللي قررناها للقوارب تبعونا. اظني احنا اخواننا بلبنان بسموها القريش. وهلا رح نخلطها مع جبنة الموزاريلا او العكاوية. ليش؟ لانه الموزاريلا او العكاوية فيها مط، والجبنة الشركسية فيهاش مط، فهيك بنقدر نعطيكم التنين. ورح نزيد عليها شوية ملح وبقدونس مفروم. هاي ريحناكم، ما فرجيناكم كيف تفرموا البقدونس. إذا ما بتعرفوا تفرموا البقدونس احكوا مع أهلكم، شوفوا خليهم يعلموكم كيف تسووا البقدونس. نطلع هلأ العجنة بعد ما تضاعف حجمها. طبعا ليش بتضاعف الحجم؟ لأنه جواتها في الفقاعات. الخميرة اشتغلت، أكلت السكريات من الطحين والعسل، وصارت تطلع الفقاعات، والجلوتين ماسك هاي الفقاعات اللي جوا، مشان هيك الحجم تبعها بيكبر.
كل واحدة من هاي الأقسام راح تعطيكم 6، ف6 ضرب 8 48 سفينة، اللي هو حسب حكي مرتي أسطول كامل من السفن الجبنة أو قوارب الجبنة لإلكم. فهاي يعني ممتازة، بتسووها بالجاي عيد ميلاد، أعياد، عزيمة، أي إشي بدكم إياه. افرد لك هلأ شوية زيت على الكاونتر. في ناس بيحب يحط الطحين، احنا بنحب نحط زيت، بنحس انه الزيت ارتب وما بيسوي لك كركبة، بس عادي بتقدر تحط طحين، المهم ما يلزق بالسطح. فهلأ شايفين كل طابة سوت 6 زي ما قلنا لكم، بس مش بس بنعلمكم كيف تطبخوا وتخبزوا، برضو نعلمكم الرياضيات. 8 كبار كل واحدة 6، هذا تعليم كيف الضرب بصير. 8 في 6 48. هلا بنلف لنا كل وحدة زي ما كنتوا صغار بالمدرسة، أول شي بتطووها على بعضها، هاي الجلوتين بمسكها ما بتفرط، هيك بنعرف إنه شغالة. خليهم هلا يرتاحوا على جنب. بعد ما يرتاحوا ربع ساعة إشي هيك، تمسك المرق الصغير، لاحظوا كيف كل وحدة عم بتلم على حالها، هذا معناته الجلوتين شغال كتير كويس لأنه متماسكة 100%. راح نرقها هلأ بشكل طولي أو من وجهة نظركم بشكل عمودي. راح نحط فيها الجبنة اللي هي الجبنة الشركسية مع جبنة الموزاريلا وشوية بقدونس وملح، وراح نمسك الطرف الفوقاني ومنسكرهم على بعضهم، تدرزوا درز زي كأنك عم بتخيطه، بتسكروا كتير كويس. هلا راح تسألوا طبعا عم بتسكروا كله، كيف كان شكل القوارب قوارب إذا عم بتسكروا كلياته؟ هون الفن في الموضوع، لأنه بهذا الشكل صار غواصة بدل قارب. القارب يعني مفتوح من فوق، هذا عم بغوص. هاي سكري. أيوة ممتاز ممتاز. هلا بعد ما نتأكد إنه سكر مشان يطلع إشي مرتب كتير، طبعا هاي طريقتنا إحنا، أو بالأحرى طريقة مرتي إنها تسويه، لأنه بدها إياه كله يطلع مرتب. تمسك هالشفرة وبتذبح بالنص مشان يطلع كتير كتير مرتب، وبتفتحه قد ما هي بدها. هلا في بعض الناس لما يسووه برجع محل ما عم بدرزوا او عم بيسكروا الطرف، بس بيسكروا الطرفين، بس صراحة الشكل تبعه ما رح يطلع بنفس الحلاوة والترتيب اللي عم بيطلع معنا هون. فأحسن لكم جربوا إذا بدكم الطريقتين وتشوفوا إيش المناسب لكم، بس إحنا الطريقة اللي لقيناها أحلى، ولقينا إنه القوارب بيشبهوا بعض بالأخير، بدل ما يطلع كل واحدة طالعة واحدة قارب واحدة سفينة واحدة إيش زورق حسكة كانو، يعني أكثر من طريقة. لا إحنا بدنا إياهم قوارب نفس الحجم نفس الشكل، فبتستعمل هاي الطريقة وجربهم وانتوا احكوا لنا ايش اللي بتلاقوه انسب من ناحيه، لانه احنا بالاكل اكتشفنا تقدر تطعمي الشخص بطريقتين، بالطعم او 3، بالطعم او 4، او اكشلي 5، اللي هو الطعم، الريحه، الملمس، والتكستشر، والمنظر. فهلا بدنا نرش عليهم شويه مي ونحطهم بالفرن لحتى يتحمروا ويطلعوا. شوف يعني كلياتهم طالعين بروفيشنال، قوارب ممتازة بشكل متناغم متجانس، بدل ما يطلع كل وحدة طالعة يمين وشمال وقوارب مختلفة، هيك بيطلعوا أقرب إشي لبعض لما تشتغل عليهم بهالطريقة. طبعا هذا الأسطول ما صمدش يومين ثلاثة، يعني أقل ما فيها. فدقوا لنا إياه، احكوا لنا شو رأيكم بالطعم، وصحتين يا شباب.